السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اليوم خرجنا وقلت علاش ما تخرجوش معايا ونصيبوا مع بعضياتنا وصفة جد سهلة رائعة وصحية. حوت مشوي بواحد الطريقة اللي جد سهلة، تتبيلة كتخليه يجي رائع وزوين بزاف. كنتمنى تتابعوا معايا الفيديو، وكيف ديما ما تنساوش تدعموني بلايك واشتراك في القناة وتشجعونا على الاستمرارية. غنحتاج كذلك بالإضافة إلى الربيع مقطع، نص حامضة، شوية ديال الإبزار، قزبر يابس، ملعقة صغيرة ديال الكمون، ملعقة صغيرة ديال التحميرة، ملعقة صغيرة ديال العرق، وملعقة كبيرة ديال الملح، ملعقة كبيرة ديال البودرة ديال البصل، وكذلك ملعقة كبيرة ديال لابودغ ديال الثوم. غادي نحتاجو ملعقة كبيرة ديال معجون ديال الطماطم، شوية ديال اليازير اولا الزعتر، زيت البلدية مع الزيت الرومية، 2 معالق كبار، ناخذوا اي نوع من الحوت بغينا، حاولوا نفلحوها باش تدخل لها العطريه مزيان.
الوصفة ديالنا ديال اليوم هذا هو الشكل النهائي ديالها. كنتمنى تعجبكم وتجربوها في بيوتكم، وما تنساوش تشاركوني آراءكم وتعليقاتكم. إلى اللقاء.